فليتفضل. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإنني لا أجد الكلمات التي أعبر بها عن سعادتي الغامرة وأنا أقف أمامكم هذا الموقف بعد أن استمعت إلى هؤلاء الخطباء أصحاب الهمة العالية والفصاحة الرائعة التي لا نكاد عندما نستمع إليها نفرق بين العربي والعجمي. في الحقيقة إن اللغة العربية التي احتفل بها القرآن الكريم إذ جعلها الله سبحانه وتعالى لغته التي يخاطب بها البشر والجن والإنس إلى قيام الساعة، لقد احتفل بها الله سبحانه وتعالى قبل أن يخلق السماوات والأرض، عندما جعلها لغة كتابه الخالد ولغة رسالة السماء الخالدة إلى الأرض. في هذه الكلمات لا أجد ما أعبر به كما قلت عن سعادتي، ونحن نحتفل بهذه اللغة العظيمة المباركة، وهي فيما نعلم أقدم لغة حية على وجه البسيطة، وقد بقيت كما هي ساطعة بأنساقها الأسلوبية وتراكيبها ومفرداتها كما كانت منذ 15 قرنا أو يزيد. لا أريد أن أطيل الحديث، لأن أخي وصديقي الدكتور عبد المجيب طلب مني أن ألقي على مسامعكم قصيدة صاحبها أخ وصديق من أقرب الأصدقاء إلى نفسي، عرفته منذ أكثر من 30 عاما، الشاعر سمير فراج. لو سمحت دكتور. الشاعر سمير فراج قبل أكثر من 35 عاما كتب قصيدة من وحي انتفاضة الحجارة التي بدأها أهل فلسطين الحبيبة سنة 700 و900 وألف. هذه القصيدة، هذه الانتفاضة العظيمة أوحت إليه بهذه القصيدة. قابلني قبل أكثر من 35 عاما وقال لي: أمس اغتسلت وقرأت سورة مريم وكتبت هذه الأبيات. قال: بدمي أرتل سورة البكر التي حملت بجيل، يقصد جيل الانتفاضة. بدمي، لم يقل بلساني ولا بمداد قلمي، ولكن قال بدمي أرتل سورة البكر. لم يسمها قصيدة وإنما سماها سورة. لماذا؟ لأنها تتحدث عن هؤلاء الأطفال الذين لم يكونوا في ذلك اليوم يملكون غير الحجارة يقذفون بها الأعداء. أما اليوم فالأمر قد تغير. اليوم سيف بسيف ورمح برمح ورصاصة برصاصة. قال: بدمي أرتل سورة البكر التي حملت بجيل. هذه القصيدة
سماها سورة البكر تشبيها لها بالسيدة مريم التي حملت بجيل، هذا الجيل شبهه بسيدنا عيسى عليه السلام. بدمي أرتل سورة البكر التي حملت بجيل، فأجاءها جمر المخاض إلى جذوع المستحيل، فأتت به في كفه الأحجار والثأر النبيل. جيل سيمسح عن عيون مدينة الليل الطويل. المدينة هي القدس. لم تكن هذه الأبيات هي الأبيات التي افتتح بها قصيدته، ولكنه كان قد بدأها، ولما قابلني في ذلك اليوم أسمعني هذه الأبيات. وفي تلك الأيام حدثت حادثة اهتزت لها قلوب المسلمين، حادثة استشهادية من أوائل حوادث عمليات الاستشهاد النسائية، قامت بها فتاة في 17 من عمرها، اسمها سناء يوسف محدلي من الجنوب اللبناني. ركبت سيارتها في صباح ذلك اليوم وانطلقت إلى معسكر من معسكرات الصهاينة في جنوب لبنان، ودخلت في المعسكر وكانت قد وضعت متفجرات في السيارة، وما إن دخلت المعسكر حتى فجرت السيارة. وكانت هذه الشهيدة سناء يوسف محدلي كانت من أوائل الشهيدات اللائي قمنا بمثل هذه العمليات الاستشهادية. هذه الفتاة، هذه الشهيدة لها مكان هنا في هذه القصيدة، فعندما نتحدث عنها فأحببت أن أحدثكم بحادثتها حتى يعني تفهموا مراد الشاعر عندما يتحدث عن الشهيدة. يبدأها بقوله، والقصيدة بعنوان الآتون من رحم الغضب، عن أطفال الحجارة وانتفاضة الحجارة. الآتون من رحم الغضب، للنار رائحة الرجوع إلى مدينتنا القديمة القدس، هي بسمة الفتح التي تسري بها الشفة الكريمة، وهي البراق بمتنه معراجنا فوق الهزيمة. النار تنزع عن ملامحنا التجاعيد الدميمة. لي مفردات تشبه الآتين من رحم الغضب، السالكين الموت دربا يبحثون عن العرب. إن تقرؤوها تسمعوا نبض الشهيد وقد أحب، لا تخدعوا فمن القصائد حمزة وأبو لهب. لي مفردات تشبه الآتين من رحم الغضب، السالكين الموت دربا يبحثون عن العرب. إن تقرؤوها تسمعوا نبض الشهيد وقد أحب، لا تخدعوا فمن القصائد حمزة وأبو لهب. من خلف سور مواجعي حدثت كل الناس عنك، أخبرتهم أن تلاقينا يقينا بعد شكي، أن الشهيدة تملأ الدنيا غناء وهي تبكي. علمتني الموت الجميل نثرت أيامي عليك. لا تسأليني أين أشعاري سيسحقني السؤال، هم حرفوا أشعارنا كي لا تبشر بالقتال، واستأنسوا كلماتنا كي يعرضوها في احتفال. فاستفتحي أنت القصيدة يا سناء بالاشتعال. من أول الحب انطلقنا، من سيبلغ آخره؟ من سوف يزرع قبلة فوق الجباه الضامرة؟ من بعد عزل ابن الوليد أتى يقود عساكره؟ فلتقبلي مدد عيونك والحروف محاصرة.
فلترجعي، تاه انتظاري في الليالي المغلقة، ودم اشتياق يا حبيبة للعيون المطلقة. نبضي تلا عينيك ديوانا وقلبي حققه، قالوا تراها واقفا من خلف حبل المشنقة. هذه جبال الحزن راسية على صدر الحروف، فيها أرى تاريخنا هشا على صدأ السيوف. فدعوا الفتاة لحبها فلسوف تخترق الصفوف، صلت هوى وتلت بمسجد حبها سور النزيف. أحببتنا وصعدت بالأشواق من قاع الوريد، وصرخت بالحب اخرجوا من بين جدران النشيد. أحببتنا والحب يقتلنا لنبعث من جديد. ذكرتنا أن الرصاصة ماء غسل للشهيد. تلك التراتيل الندية في الصباح صدى لهمسك، أشرقت بين المفردات فصرن أقمارا لشمسك. ما سقطة الشهداء موت، إنها رقص بعرسك. لن يكتب التاريخ عنك فأنت تاريخ بنفسك. كيف التقينا يا ابنة الركن الندي من الزمان، وأنا ابن أيام يثير سعالها شبق الدخان. فلترجئي وعد الهوى وحديث زهر الأقحوان، فأنا إذا انتحب الرصاص أضج من ضحك الكمان. الثأر نهر رافض شطيه فلنكن الروافد. أنا عائد لحبيبتي والتين والزيتون عائد، لأشد لحم قضيتي من بين أسنان الجرائد. ومآذن الأقصى ستصفع وجه نجمات المعابد. إني أحبك يا زجاجاتي المسيلة للدموع. ذكرتني بالمسجد الأقصى وقد بكت الشموع، بجبالنا وسعال جدي حين يرهقه الطلوع. فلتملئي صدري دخانا، إنه علم الرجوع. إني أحبك زهرة خصت حروفي بالعبير، وغمامة في الصيف تمسح عن عبارات الهجير، وحمامة بالحبر تبني عشها بين السطور. إني أحبك همسة خرجت مع النفس الأخير. عيناك أصل الكائنات فكل شيء فيه رقة. من أوجه المدن الرخام إلى انحناءات الأزقة، حتى الذي جعل المسافة بيننا في الصدر طلقة. نبضي رصاص والفؤاد غدا يصوب كل دقة. وقع الرصاصة في الفؤاد كأنه إيقاع قبلة مرت على شفتي محب أكدت بالموت قوله. أنا حامل عينيك بوصلة ونجما كل رحلة. لخصت أفعال الجهاد فلن تريني حرف علة. الصمت أوسع مدخل لمخازن الموت العطن. فتكلموا كي تغسلوا أنفاسكم من ذا الدرن. قتل الحسين لكلمة وبدونها قتل الحسن. هل كان يعبد ربكم لو لم يقل للكون كن؟ فتكلموا كلماتكم ستكون إن قيلت وطن. شكرا لكم وأسعد الله مساءكم
وجزاكم كل خير على هذه الليلة الطيبة المباركة. أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى شيخ الجامعة الفريدية وكل أساتذتها وإدارتها المبجلين وكل هؤلاء الطلاب أصحاب الوجوه النيرة الذين احتموا بالعلم وجعلوه نبراسهم الذي يضيء لهم الطريق. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.